سبايدر مان فين طالع. هاد المصيبة الاخرى داير، سيري بالك هيا بغات تقتل شي فلوس. المهم اخوان، كنا بنتسرحوا شويه، عيط ليا السيد مول التراكتور. شو جاكي ولا؟ السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله تعالى تكونوا بخير وعلى خير. المهم تنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم، على les j'aime، على les commentaires، شكرا لكم من القلب. تنعتذر منكم بزاف على التاخير ديال la vidéo، لانه كنت مريض شي شوية وحتى دابا باقي شويه، ولكن ضروري خصنا نوضوا للخدمه. في هاد الايام هادي كنا غير تنعطيو الماكلة للنعيجات كذا وهي بزز، لا اله الا الله، الحمد لله. اليوم غادي نحاولوا نقيو هاد الكوري هذا ديال هاد الخرفان هادو هنا ان شاء الله. هاد الخرفان الصغار ديال العيد، ها هو الكوري هو هذا، وشديت معايا واحد الدري، ان شاء الله غادي نقيو حتى هادشي اللي لداخل. المهم غادي نحاولوا نقيو الباقي مزيان. تبعوا معنا la vidéo الاخير ان شاء الله. خرفانه دخلوا قبل ما نسالي. المهم جمعت بعدا هادشي هنايا، كلشي هادشي تكرط الحمد لله. صافي دابا ماشي مشكل، حتى لا دخلوا جي ريحوا تما، نجمع هادشي في الخناشي ان شاء الله. اللهم بارك. انا الاخوان اللهم بارك، نقينا حتى هاد البليصه كرطناها، ما شطبتش، غير كرطت بهاد الكراط هذا. وهو تبارك الله راه دغيا تيتجمع البري وما شاء الله، لا اله الا الله. المهم نحيدو عليهم ما تصهد عليهم، والحال سخون تاني اليوم شوية، لا اله الا الله. هاد البلاصة اللي بتبقى لنا غادي نحاولو نحيدوها حتى ان شاء الله، ونتمناو من الله تعالى التيسير. العجلات طلقتهم لهيه برا، هما قبيلة هما تينقزو، خليهم يتساراو مع راسهم شوية. العجيلات تا هما نقينا ليهم واحد شوية، هما بعدا ولا هادشي نقي شوية، شاه كاع وسخو حالتهم بالتنقاز وتيتمرمدو، تيخشيوني فيهم في هذاك الغبار اللي جمعت ليها كاع شتتوه. والله الا زعما حمق هاد البقر، حماق اكثر من البهيم ولا الماعز ولا شو جاكي ولا. ولكن بدات تنقى هادشي الحمد لله. صافي دابا بقات لنا هاد البلاصة الكبيرة، اجي نضاربوا معها حتى هي ان شاء الله ما امكن باش نحيدوها ونخويو هاد الخيش من هنا ان شاء الله. المشاغبات يلا جلسوا اجراو التاعيه، لا اله الا الله. النعيجات ها هما دخلناهم اللهم بارك. الدري اللي كان خدام معايا يلاه ضرب معايا واحد السويعه، جا واحد التليفون ان شاء الله يكون في العوان. ايوا انا صافي كملت هاد الكوري كما شفتوا، هذا ديال العجيلات حتى هو نقيتو شوية، بقى لي هذا صافي عيد. جاتني تاني واحد الفشله، لا اله الا الله، ولكن الحمد لله بعدا حيدنا عندنا شي حاجة. دابا يبقى غير هذا ان شاء الله نحاول نحيدو في العشية ان شاء الله. نتسرحوا دابا شي شوية والله يكمل بخير ان شاء الله. شو هادي حتى هي ما تدزاش الارض، طلع تما تطيح هذيك الخنشه، نعاود نردها تعاود تطيح، ماعز حمق. انا الاخوان كنا بنتسرحوا شوية، عيط ليا السيد مول التراكتور قال لي راه كاين حداك الا بغيت تشرجي داك التبن. قلت له يلاه سيدي توكل على الله ما كاين باس، ونشرجيوه نيسرو ان شاء الله. كنتسنى واحد السيد يجي يعاونني، ها هو باقي ما جاش، زكينا معاه 1:30، 1:35 هاجي. ما كاين باس ان شاء الله. هيا الله يبارك. سير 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 سير. أبا الله يعطيك الصحة. بارك عليك. السلام. وحنا ما نتصوروش. انت نصوروك نعم. انت راه تصورتي تتبلاصي ها. راه الشيفور ديالنا. ايه والله ما يتخصك من جوج. وراه شوف غير ال charge ديالو كيدير. شوف هاديك كي خارجه السي عبد السلام. يا السي عبد السلام، يا السي عبد السلام، يا السي عبد السلام. وما شتيش ديك النهار في البيكوب مين طاح؟ زيرناه بالصماطي. والشاري وصل الاخوان، اللهم بارك. سي راه شوي ويطيح واحد التير. ها هو الله يلحق الله تعالى، والله العظيم لا اله الا الله. المهم هادي وقفوا هنا عارفين، غادي نلوحو لهنا هاد البلاصة باش نسطحو ليها ان شاء الله. اللهم بارك. بعد ما جبنا التبينه دوك نوريكم فين حطيناها، بدينا تنستفو فيها ويبدا العجاج. درنا بالناقص حتى الغدا ان شاء الله، لان هاد العجاج هذا غادي يبرزطنا شي شوية والتبن تيطير قضية. لا اله الا الله. وعطينا الخرفان ديالنا ياكلوا، اللهم بارك. ها هما تياكلوا ما شاء الله. اجيو معايا نوريكم البلاصة فين حطينا التبن. هنا نيت حدا الخرفان، نمشيو لها ان شاء الله. ها هي هنا هكا بغينا نستفوه باش نلوحو عليه الميكا ويجي قربوص يكون مايل، ما يتجمعش الماء الفوق ديالو ولا شي حاجة. ها هو فين الحنا هنا، ها هو حنا مع ديك الفرمه لهيه كما وريتكم. صافي ها هو تقريبا ستفنا فيه النص تقريبا. ها هو اللهم بارك ان شاء الله. ساعة الدجاج هذا برزطني جيتيه باش فرخناشي. سيري بالك يلا سيرتي ساعة الله الخلا. صافي دابا النعيجات تا هما نعطيهم ياكلوا ان شاء الله باش ندخلوا حتى حنا فحالنا مع هاد العجاج هذا. هنا تيكون العجاج مجهد لا اله الا الله. باش نحاول نحط لكم شي فيديو اليوم ان شاء الله، غادي نمونطيو ونحطو ان شاء الله. اخوان اللهم بارك. بعد ما حطينا الماكلة النعيجات ها هي الحمد لله، تلقوهم دابا ها هما شي تسناو. هما تيخليو العجاجة وراهم اللهم بارك. ها هما راه جاو هنا دابا ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. البهايم ضعفوا شوية في هاد تقريبا شي 10 أيام هادي بسبب هاد الصهد هذا اللي داز بزاف قاسح عليهم. لا إله إلا الله الحمد لله. وندخلوا عند الآخرين حتى هما راه تيغوتوا. الإخوان بعد ما سالينا الأعمال الصباحية، ها سبيدر مان فين طالع؟ ها هي غادي نسميوها سبيدر مان. ها المصيبة الأخرى داير. سيري بالك ها هي بغات تقتل شي فلوس. المهم دابا الاخوان ان شاء الله، اللهم بارك، ما شاء الله، الله يحفظك. دابا الاخوان ان شاء الله غادي نشرعوا في التنظيف ديال هذا ال courrier، وخصنا نحطو قدامنا واحد سميتو واحد الهدف اللي هو النعاج خصهم من هنا ال maximum واحد الساعة الا ربع يدخلوا، لان الشمس بدات تتقسح. هادي راه 9، ولكن اليوم الشمس قاصحه، لا اله الا الله. غادي نبداو ننظفوا في هذا ال courrier ان شاء الله. هذا راه النهار الثاني في هذا الفيديو هذا. ما البارح الصراحة صافي تسالى ليا الجهد، ما نقلنا داك التبن وداك الشيء، لا اله الا الله. المهم غادي نحاولوا نقيو بعدا هي حتى لهنا، هي حتى لهاد الساريه هادي، باش يبقى النعاج فين يدخلوا تما يقعدوا، وانا نبقى خدام هنايا نعطيهم نقيو لهم بعدا تما ورشوه. بقاو معنا الاخوان في الفيديو ان شاء الله. وهنايا بدينا تنشطو في ال courrier كما تشوفوا، اللهم بارك. بدينا بال courrier ديال الحوليات والمعزات، واخا شطبناه البارح ولكن تنعاودوه تاني اليوم لانه تجمع فيه واحد شوية ديال الغبار. قلت اللهم نحيدو عليا، مكرط مكرط مكرفص مكرفص، اللهم نحيدو عليا حتى هو، نقصو عليه واحد النهار ديال الجميع. جمعناه حتى هو الحمد لله. انتم تشوفوا معنا شحال بنخرجوا منه، راه واخا شطبوه البارح ولكن تجمع فيه بزاف تاني، خرجناه الحمد لله. هنا دخلنا الناج في حالهم صافي. دابا عاد غادي نستر في هذا ال colis الكبير، غنجمع فيه حتى هو ان شاء الله، ونبقاو غاديين معاه بشوي بشوي تنقيو مزيان ان شاء الله. والحمد لله داك الشيء راه غادي اللهم بارك في احسن ما يرام، وغادي في تطور الحمد لله. واخا كما تنقول لكم ديما ماشي ديالي، ولكن الحمد لله خدامين، والانسان خصو يخدم باخلاص بحال خدام ديالو، والحمد لله على كل حال. وكيف العادة ما تنساوش الاخوان واحد ال like، شي commentaire زوين، شي متابعه للقناة، و partager مع الاصدقاء ديالك، الناس اللي تتعرف اللي محتاجين. بانت لك شي معلومة زوينة في شي فيديو، بان لك شي ولاعه زوينة هكا، شي واحد تيبغي يتولع، partager معاه حتى هو يتولع معنا ويعيش معنا الاجواء ديال البادية، اللهم بارك. الحمد لله concept اللي نقي زوين اللي تقدر تفرج فيه مع العائلة ديالك وانت مرتاح الحمد لله. هادشي تيرجع للمعدن والتربية الحسنة الحمد لله. الحمد لله تعالى وتنشكروا عليها وتنشكروا والدينا عليها بزاف بزاف الحمد لله. هادشي اللي كاين الاخوان، اللهم بارك، ونتمناو الله تعالى التيسير ويرزقنا حتى حنا نديرو ديالنا ان شاء الله، علاش لا، والله يسخر الامور ان شاء الله. انا الاخوان اللهم بارك بعد عناء طويل نتينا هادشي الحمد لله. هانتوما هذاك الشيء اللي تجمع، هاد الخيش حيدتو من هنا ولا جمعت كلشي لهيه، تنحيدو ان شاء الله. هادي ما تدزاش الارض، نزلي في حالك، يلا نزلي بالك كاع طيبتي هذاك الخيش. المهم النعيجات ها هما دخلوا بعدا صافي. دابا راه باقي، دابا راه غادي يكرفصوا الدنيا العشية، خصني نشطبها باش ما تجمعش ثاني هاد الوسخ هذا ثاني، لا اله الا الله. ولكن الحمد لله من نقينا هادشي راه الخير والبركة صافي. هادو راه برزطوني هادو قبل هما تيشتتو في هادوك العرام اللي تنجمع، لا اله الا الله. العجيلات مجبدين مع راسهم الله يبارك فيهم. بعد ما عطينا الدجاج الوجبة الصباحية ديالو وسلاها هي والماء، اجي نطلقوه يخرج يتسركل شي شوية، ها هو تياكل في هاد الكازون والمسائل صافي. هو خارج تبارك الله. ها تيكون عندهم هما العرس مين تيخرجوا دابا، اللهم بارك. هنا الاخوان الدجيجات تبارك الله باقي سارحين ما شاء الله، الله يبارك. غادي ندخلوهم دابا ان شاء الله، حطوهم غير المياه الماكلة ويدخلوا في حالهم ان شاء الله. ها هما الدجيجات ما سخاوش يدخلوا، ولكن غادي ندخلوهم بالعصا. غنشربوا الماء، كتلقى الماء في الزيتون صافي. هما راه داك الماء داك العطش هو اللي تيدخلهم يشربوا. كش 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 كش. كاين شي وحدين وعكسين عكسين. سيري سيري. ها هو الماء، شتيه هنا من شربو. النتيجة الاخوان اللهم بارك، دخلناهم واخا بزز ما بغاوش، هما باقي يدخلوا. قال لك كاع لا اله الا الله. الماء حداهم، الماكلة شتي ما قاسو والو، تيدوروا حدا هادشي قليل اللي بغا ياكل ولا بغا يشرب. لا والحمد لله اللهم بارك.